السلام عليكم لا فافا، واش العائلة هانين؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم الدراري في هذا الفيديو هذا. تحية لكاع الناس اللي كيشجعونا وكيتبعونا ديما. اليوم ان شاء الله غادي يكون موضوع جديد، فيديو جديد. قبل ما ندوي الفيديو، الناس اللي اول مرة كيتفرجوا فينا subscribe، وشكرا للدراري اللي ديما كيديروا les commentaires، راه كنقرا كلشي، les likes تا هما. تحية لكاع الناس وخليكم معايا، دابا غادي نبداو الفيديو. العائله، لقد عدنا اليكم. الدراري، راكم شفتوا الموضوع ديال اليوم الدراري، هو الدخل الفردي ديال المهاجرين اللي كاينين في الطاليان. وكنت قبل الدراري درت فيديو والناس ما فهموش شي حوايج، وفي هذا الفيديو ده بغينا نشرحوا شي حوايج. كاينين دابا الناس اللي كتفهمك شنو هو كتقول، كاينين شي وحدين كيبغيو يردوك كتقول شي حاجة انت اللي ما كتقولهاش. الا كنت عقلت في واحد الفيديو كنت دويت على الدخل الفردي ديال المواطن، يعني ديال المهاجرين، يعني الاجانب اللي كيعيشوا هنا في ايطاليا. دويت على هذه القضية هذه وشرحتها، وفي نفس الوقت بنادم ما فهمنيش شنو هو باغي نقول. هنايا غادي نعرفوا بزاف ديال الحوايج، يعني غادي نعرفوا الدخل الفردي ديال المهاجرين شحال، وفي نفس الوقت غادي نعاودوا نجاوبوا على دوك الناس، حيت راه كنقرا les commentaires، خصني نصحح الناس باش بنادم يوعى واحد شويه. المهم، هنايا كاينين الناس اللي انا غادي ندوي على الناس اللي خدامين، يعني المواطنين، يعني الاجانب اللي عايشين هنا في ايطاليا اللي خدام، باش ما بنادم باش يصحح في les commentaires، باش ما يقولكش حاجة ما قلتيهاش. يعني اللي خدام شحال الدخل المتوسط ديالو، يعني شحال كيشد في الشهر الا كان خدام. حنا غادي نمشيو لواحد خدام خدمة عاديه، يعني الخدمة العادية الا كنتي خدامها كتشد فيها 1000 اورو حتى ل 1200. هذه خدمة متوسطه كيف كيقولوا الناس، يعني خدمة عاديه. هذوك الناس اللي خدامين مثلا في شركة و fixé وداكشي هذاك تقريبا كيشد حتى 1500 1700 اورو، وهذا الشيء بشهادة ديال الناس كاين هنا. يعني هاد الهضرة ماشي انا كنجيبها من راسي ولا حلمت بها، كنت ناعس وحلمت بها ولا شي حاجه. دابا هنا كاينين شي ناس ملي كتقول هاد الهضرة ما كيتقبلوهاش، كاين اللي كيقول لك لا بنادم كطمعوه. لا سيدي، ما كنطمعوش حنا بنادم. انا ما كنقولش لهذوك الدراري اللي غادي يجيو لهنا للطاليان يجيو لهنا غيلقى خدمه، لا، اللي حراق راه صعيب باش يلقى خدمه. وكاينين حتى الناس هنا عندهم الوراق، وكاين اللي عنده ما عرفت الجنسية ما خدامش، ولكن الخدمة كاينه، بنادم ما كيقلبش. ونزيدكم واحد القضيه، راه كاين اللي ما كيرضاش. كاين دابا شي وحدين ما يرضاش مثلا يخدم في الفلاحه، كاين مثلا شي وحدين ما يرضاش يخدم لك شي خدمة مثلا يحيد الربيع، ولا مثلا يعني شي خدمة اللي فهمتي كيف كنقولوا حنا مسخه، هي راه خدمة شريفه بالحلال. كاينين شي وحدين ما كيرضاوش هاد الخدامي هذا، راه هذا هو المشكل. علاش بنادم؟ حيت دابا كاينوضوا شي وحدين الناس عايشين في الطاليان، واخا هو انتقاد، تحية لهم، حنا كنتقبلوا انتقاد. عا باش نشرحوا لكم، راه كاينين الناس ما كيتقبلوش شي خدامي. اخويا انت الا عندك الاوراق وما لاقاش خدمة سير dépanner، تبقاش تقول لنا ما كاينش خدمة. المهم خليكم معايا الدراري. المهم اخوتي، انا رجعت لكم، انا دويت لكم على الناس، يعني كيف قلت الدخل المتوسط بنادم كيشد من 1000 اورو حتى ل 1200. الناس اللي خدامين مزيان مفيكسين في الشركات ديالهم، يعني شادين شركات عندهم 1500 1700 على حساب كل واحد شحال كيتخلص. كيف ما قلنا داك النهار، كاين اللي كيتخلص ب 6 اورو، كاين اللي كيتخلص 7 اورو. وما ينوضوش هذوك اللي ما لاقيش الخدمة يقول لك انا ما لاقيش الخدمه. سير اخويا قلب، انت ما باغي ما غاديش تخدم في الفلاحة حيت ما قادش عليها وبدات تفشل في بنادم. والناس اللي كاينه في المغرب، يعني راه ماشي الناس اللي غادي مثلا كتفكر تحرق ولا غتحرق الفيزا ولا، راه ماشي ملي غنقول لك هاد الهضرة هادي يعني انه كيعني راه هنا غتجي يلا غطيح غتبدا تجمع في الفلوس. بنادم حتى هو خصو يكون شوية واعي. راه حنا ملي كنقولوا شي هضره باش بنادم يستافد، باش يعرف يعني المعيشة ديال اوروبا، وما يظنش بنادم يقول لي حق الكرا غالي حق الماكله. ما كنحسبش اخويا هادشي، انا كندوي دابا على الدخل باش بنادم يبقى يعرفني شنو هو كنقول. يعني هادي من جهة هادي متفقين عليها. بالنسبة للدراري، يعني الخدمة واش كاينه ولا ما كايناش، راه كل واحد يعني قلب تلقى. كاين كيف ما قلت لك كاين خدامي بنادم ما كيرضاش انه يخدمهم، انا ما عرفتش علاش بنادم ما كيرضاش مثلا يخدم مثلا في الفلاحة. علاش؟ حيت ما قادرش، حيت باغي يخدم خدمة مرتاحة، باغي يخدم ويسيني وا الشيكات وشد لك 2 المليون. وعاد زيد انه كيبغي يفشل بنادم، كيقول لك انا دوزت الطاليان، انا دابا فرنسا، انت كتكذب على بنادم. انت هادي قول لي اخويا دابا هادشي دابا الا كانت مثلا هاد الخدمة انا ما كايناش اللي كنقول لكم الناس كتخلص مثلا ب 1000 اورو 1200، اش باقي كيديروا هنايا؟ هذاك واش وحدين كيقول لك لا راه المغرب احسن من هادشي. لا راه اخويا بقى حتى في المغرب، واحد اخر باغي يجي، انت مالك هو مالو؟ راه كل واحد والعقلية ديالو. الله راه كل واحد عطاه واحد العقل باش كيفكر. المهم الدراري، هذا فيديو صغير، يعني بغيت نشرح لكم يعني الدخل الفردي ولا يعني الدخل المتوسط ديال المواطنين الاجانب هنايا. وهاد الهضرة اللي قلت انا دويت لكم يعني على الطيح، راه كاينين الناس كتوشي كثر وكاينين تقابي اخرين، واخا داك النهار دويت عليهم وبنادم ما تقبلهمش، حيت دابا بنادم هذيك التقابي اللي دويت عليهم انا، الناس اللي كاينين هنايا في الطاليان غيعرفوهم، عارفينهم. الناس اللي كاينين في المغرب ما غاديش يفهموهم، ما غادي تفهموا حتى تجي لهنايا. داكشي علاش ما كنبغيش ندوي على شي لعيبات، راه الدراري راه فاهميني والدراري اللي ساكنين هنا. المهم نتمنى نكون فدتكم شي حاجة بسيطه، بنادم ياخذها فكره. وفي نفس الوقت حنا ما قلناش، انا راه ما كنقولش ان الطاليان راه جنه، الطاليان راه ما عرفت شنو هو. عارفين كاينين شي دول احسن من الطاليان، هادشي حنا كاملين عارفين، وما كاينش شي واحد غينكر هادشي هذا. ولكن حنا كنهضروا، حنا مادام انا كاين في الطاليان راني كنهضر على الطاليان. خاص الانسان خصهم يعرفوا شنو هو كاين هنايا. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم كنتمنى نكونوا فدناكم في هذا الموضوع هذا، وتحية لكاع الناس اللي كيتفاعلوا معنا ديما. نتمنى يعجبكم الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في شي موضوع اخر الدراري، وتهلاو لي فراسكم بزاف، ويلا تشاو.